السلام عليكم خاوتي، اليوم راح نعطي لكم معلومة. هذا bloc تاع 208 3 سيلندر، وعلاه يوليو يدخنوا في ساعة. شوفوا les قد ما رقاق والبيستون يطيح في ساعة، les segments تاعها تقول مصه، ام رقاق كي ال racleur كي الواحد رقاق خلاص. هذه وعلاه يوليو يدخنوا، وعنده les pistons طايحين راح نبدلوهم 0.50 3 سيلندر، رايحين يعدي 0.50 parce que les pistons طايحين، طاحوا d'origine ويطيحوا malgré جدد. وعلاه ماهمش solides 301 و 208 essence. هذا هو ال bloc تاعها. هاي منا يجي cache تاع la chaîne، ولا هنا la poulie تاع vilebrequin، vilebrequin يخرج من تم. وبارك الله فيكم.